السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشرح فيه. غنبدا نشرح فيه لو كور ديال لي سويت بوغ لي سيونس مات تانية باك. هاد لو كور مهم بزاف، وغتلقاو التقاطعات ديالو مع دوطخ كور. يعني غتلقاو عنده علاقة مع لو كور ديال لي فونكسيون. كذلك تقدروا تلقاو انه كاين دي زيكزارسيس اللي كيجمعوا ما بين لي فونكسيون و لي سويت. المهم لي سويت تقدروا تلقاوهم في اي حاجه. كاين من بعد تقراو لو كور ديال لانتيغراسيون التكامل، تقدروا تلقاو فيه لي سويت. يعني لي سويت هو واحد الكور تري امبورطون بالنسبه للثانيه باك. انا غادي ندير لكم ان رابيل على داكشي اللي ديجا خصكم تكونوا عارفينه، لي باز ديال لي سويت. وغادي نديرو داكشي اللي هو جديد اللي غتقراوه في الثانيه باك، لانه لي سويت هو واحد الكور كتقراو حتى في اولى باك. مي في الثانيه باك كتزيدو تعرفوا حوايج اللي هما جداد عندهم علاقه بلي سويت. اوكي، الوغ نبداو لو كور ديالنا. اول حاجه، شنو هي اون سويت؟ فوالا، هذا هو السؤال اللي خصنا نجاوبوا عليه. عاد نبداو. شنو هي اون سويت؟ اون سويت هي واحد لابليكاسيون. هي واحد التطبيق. فوالا، يو ان سويت كنعطيوها يو، نعطيوها يو ونسميها يو. فوالا، اللي غادا من لونسومبل دي زونتي ناتوريل ان فيغ ار. يعني من ان نحو ار. يعني كتحسب لنا الصور ديال الاعداد الصحيحه الطبيعيه، من سواء من ان او لا من شي سوز انسومبل من ان، شي مجموعه ضمن ان، اللي كتعطي لكل ان الصوره ديالو اللي كنسميوها يو ان. كنعطيوها بحال هكا يو ان 10 ان، اولا كنكتبوها يو 2 ان. ولكن الكتابه الشائعه هي هذه يو ان. هنايا سميت لا سويت سميتها اون ابليكاسيون. قلت لكم اون سويت سي اون ابليكاسيون من ان فيغ ار. اون فونكسيون داله هي واحد لابليكاسيون ديفيني من اي فيغ جي افيك اي و جي راهم ضمن ار. اون سويت نيميريك هذه اون فونكسيون نيميريك، حتى هذه اون سويت نيميريك. الفرق ما بين الداله والسويت هي ان السويت كتحسب لنا لي زيماج ديال لي زونتي ناتورال. يعني كاينه الصوره ديال واحد، كاينه يو دو ان اللي كنوطيوها يو ان، كاينه يو دو دو كنوطيوها يو دو، كاينه يو دو زيرو بما انني قلت ان يو دو زيرو كنوطيوها يو زيرو. وهادو كيتسماو لي تيرم دو لا سويت، حدود المتتاليه. اوكي، لي تيرم دو لا سويت. عقلوا معايا مزيان هادشي اللي كنقول لكم فيه، عقلوا عليه مزيان. لي تيرم دو لا سويت شنو هما؟ هما هاد لي يو ان. اوكي، يو ان هما لي تيرم دي سويت، يعني هما القيم اللي كتاخذهم لا سويت. اما هادو دي زونتي ناتورال اللي هما اللي كنحسبوا ليماج ديالهم بلا سويت. اوكي، باش نوضعوا النقط على الحروف. تقدروا تلقاو ان نوتر سويت، او كي تنوطيو السويت بحال دابا الداله الصوره ديال شي اكس كنسميوها اف دو اكس، ولكن الداله كنسميوها اف. لي سويت باش نقولوا الصوره ديال ان كنكتبوا يو ان بحال هكا، ولكن السميه ديال لا سويت كنكتبوها بحال هكا يو ان، كنديروا اونتر بارونتيز وكنديروا لها ان سوبيريور ايكال زيرو. هادشي اذا كانت معرفه من ان فيغ ار. اما كاينه مثلا اون سويت اللي كتكون معرفه من من ان اتوال، مثلا ان اتوال فيغ ار، يعني ما كاينش الزيرو. هذه غنوطيوها يو ان افيك ان سوبيريور ايكال 1، يعني من 1 للفوق. فوالا. ما يمكنش بما انها معرفه مثلا هاد يو معرفه من ان، ما يمكنش تلقى يو ليماج ديال ان دومي، حيت ان دومي نابارتيان با ا ان. فوالا، دابا عرفنا شنو هي اون سويت. سي اون ابليكاسيون من ان فيغ ار. هادشي كيبين لكم ان الدرس ديال لي زونسومبل ديال لي زابليكاسيون مهم بزاف. راني دايرو، اللي بغا يمشي يشوفو يحاول يشوفو، راه داير الكور فيه ساعه تعرف فيه لي زونسومبل لي زابليكاسيون كاملين. كلشي على لي زونسومبل لي زابليكاسيون في ساعه واحده.
اجي نشوفوا دابا التمثيل ديال اون سويت كيفاش كيكون. دابا انا مازال ما دخلت، يعني دابا كنشرح لكم شنو اون سويت، واحد لي باز خصكم تكونوا عارفينهم باش ملي نبدا نهضر لكم على الخاصيات ديال لي سويت، فوقاش تكون اون سويت كرواسونت، فوقاش تكون اون سويت ديكرواسونت، فوقاش اون سويت ادمي اون ليميت، فوقاش تكون اون سويت بورني، فوقاش بزاف ديال الحاجات. لي ديفينيسيون ولي بروبريتي اللي غنعطيهم لكم على لي سويت خصني نعطيكم هاد لي باز، عاد ديك الساعه باش نعطيكم هذوك لي بروبريتي غتفهموا اش كيعنيو مزيان. دونك كيفاش كتمثل اون سويت، التمثيل ديالها تو سامبلومون بما انها معرفه من لونسومبل دي زونتي ناتوريل، ناخذ مثلا اون سويت اللي معرفه من ان فيغ ار، فغيكون عندنا ليماج ديال 0، ليماج ديال 1، ليماج ديال 2، ليماج ديال 3. فما لي زيماج يكونوا بحال هكا، مثلا ليماج ديال 1 هي 1 مثلا. ناخذوا السويت يو ان اللي التعبير ديالها هو 2 ان مثلا 2 ان. بغينا نمثلوا هذه، عندنا يو 0، يو 0 هي 0 هي 2 فوا 0 ياك، يو 1 هي 2، يو 2 هي 4، يو 3 هي 6، يو 4 هي 8. بارك علينا. يو 0 هي 0. دونك هذا التمثيل ناخذ اون اوتر كولور، لاحظوا معايا كنمثلوها بحال هكا. فوالا ها هي ليماج دو 0. ليماج ديال واحد هي 2، فين 2 غتكون هنا، يعني هاي ليماج دو 2. ليماج ديال 2 هي ما درتش ليماج ديال 2، نقص. ليماج دو 2 هي 4، 2 4 غتكون تقريبا هنايا. ليماج ديال 3 هي 6، 6 غتكون هنايا وهي غادا. لاحظوا انها ما كتمثلش بحال الداله، هي كيكون التمثيل ديالها عباره على دي بوين. اوكي، هذه داله تزايديه راها باينه تزايديه، لانه يو ان يو ان حيت بلاتي خلينا التزايديه خليوها من بعد. المهم عرفتوا دابا كيفاش كتمثل اون سويت، شنو هي اون سويت. و اون سويت التعبير ديالها كيكون اون فونكسيون دو ان، تيكون فيه ان. واخا مزيان لحد الان امور تمام. اجيو نعرفوا شنو هي اون سويت ماجوري، اون سويت مينوري، اون سويت بورني. اون سويت ماجوري هانت يو ان افيك ان ابارتونون ان، حتى هادي نوطاسيون يا اما نديرو ان ابارتونون ان يا اما نديرو ان سوبيريور ايكال زيرو بحال. كتكون ماجوري مكبوره بالعربيه. اون دي كو سويت ماجوري سي il existe واحد الام، يوجد ام ابارتونون ار tel que pour tout n appartenant à n un inférieur ou égal à m. مكبوره هي ديك ماجوري، يعني كاينه واحد لا فالور اللي ما كتعداهاش لا سويت n، c'est-à-dire toujours كاينه يعني il existe، هي ديك il existe m appartenant à r tel que pour tout n appartenant à n un inférieur à m. شوفوا معايا التمثيل هذا، التمثيل هذا هاد لا سويت هو التمثيل ديالها هو لي بوين اللي بالزرق. هاد لا سويت اي ماجوري بار لا فالور ام، مكبوره بالقيمه ام. راه هاد النوسيون ديال المكبوره مصغوره راه مهمه بزاف. لاحظوا معايا السويت الي ماجوري بار ام. ندوزو للديفينيسيون الثانيه ديال مينوري، مسغوره بالعربيه كنقولوا مسغوره. U n est minoré si il existe un petit m, noté au petit m, tel que pour tout n appartenant à n, un est supérieur ou égal à petit m. Ok. القضية مهمة بزاف، يعني المصغورة هي العكس ديال المكبورة، مينوغي اللي هو التمثيل اللي عندنا هنا. هاد لا سويت هادي elle est minorée par la valeur m اللي هي appartient à r. علاش كاينه في r؟ لانه كما قلت لكم في الاول اون سويت راه واحد لابليكاسيون ديفيني من n vers r، يعني المحور الاراتيب فيه دي غيال، ولكن الافاصيل لي زابسيس
فيه دي زونتي ناتوريل وكيتمثلوا غير من زيرو للفوق، يعني ما كاينش ليماج دو موان زان، نو خدامين غير في ان ولا ان سوز اونسومبل دو ان. اوكي مزيان. ومازال عندنا واحد لا نوسيون اللي هي ديال اون سويت بورني. شنو هي اون سويت بورني؟ tout simplement on dit qu'une suite UN est bornée si elle est majorée, hein, les quantes majorées et minorées, بجوجهم majorée et minorée, ce qui revient à dire que il existe M appartenant à R, tel que pour tout n appartenant à N, UN est inférieur, la valeur absolue de UN est inférieure ou égale à M. هذه نزيد نفسرها لكم أكثر، نزيدو نفسروها أكثر. نرجع لهنا، لاحظوا معايا مينوري اي ماجوري نجمعوهم بجوج. نكتب لكم بعدا نرسم لكم في الرسم كيفاش كتبان اون سويت مينوري، اون سويت بورني عفوا. بورني يعني محدوده بالعربيه، بس ما قلتش بورني محدوده، يعني كاين غران تيم اللي ما كتعداش وكاينه اون اوتر بيتي تيم اللي ما كتعداش، يعني لا سويت كتاخد دي فالور ما بين بيتي تيم و غران تيم. صافي افترض في هذه الحاله بيتي تيم هي غران تيم هي 7، بيتي تيم هي ناقص 3 مثلا. هنا عندنا لي تيرم دو يو ان، عندنا بور تو ان appartenant à n un راها كبر من أو يساوي موان 3 وصغر من أو يساوي 7. إلي ماجوري، هاد البارتي هادي كتعطيني ماجوري وهادي كتعطيني مينوري، مكبورة ب7 مصغورة بناقص 3. مزيان. ألوغ إلي بورني محدودة. صافي. ألوغ إلي بورني كيفاش؟ علاش الديفينيسيون عندنا فيها الفالور ابسولو يو ان؟ il existe واحد الام تلك فالور ابسولو ديال يو ان انفيريور ا ام. في الديفينيسيون عندنا هنايا نرجع نوريها لكم، عندنا راه il existe grand m appartenant à r tel que pour tout n la valeur absolue de un inférieure à m. كيفاش؟ نوريكم هنايا. هنايا راه الا كانت كبر من ناقص 3 غتكون كبر من ناقص 7. الوغ يو ان راه محصوره ما بين ناقص 7 و 7، يعني الفالور ابسولو دو يو ان اي انفيريور ا 7. اي فوالا، يعني لقينا انه ليكزيست واحد ام، يعني كناخدو الماكسيموم ديال بحال دابا كون كان هذا مثلا هو 3 وهذا ناقص 7، راه ناخدو تكون هنايا عندنا ناقص 7 وهنا 3 و3 صغر من 7، وغنلقاو عاوتاني حاجه اخرى. فهمتوا؟ دونك الديفينيسيون ديال الماجوري il existe واحد الام appartenant à R tel que pour toute n، هاد راه مهم هاد pour toute n، يعني ما كاينش شي تيرم ديال السويت اللي هو تيتعدى هادوك لي دو فالور كو سا سوا اللي هي ماجوري ولا بها ولا اللي هي مينيمال. pour toute n appartenant à n عندنا un en valeur absolue inférieure ou égale à m. هادي كنقولوا لها اون سويت بورني متتاليه محدوده. الوغ هاد لي ديفينيسيون دخلوهم من راسكم مزيان حيت غنخدموا بهم بزاف. دابا ندوزو نعرفوا شنو هي اون سويت كرواسونت. نتوما ديجا هذا راه غابيل هذا، فهمتوا؟ اون سويت كرواسونت، اون سويت ديكرواسونت، وكاين حتى اون سويت كونستانت، متتاليه تزايديه، وكاينه متتاليه تناقصيه، وكاينه متتاليه ثابته. كاينه متتاليه تزايديه قطعا ستريكتومون كرواسونت، كاينه اون سويت اللي هي ستريكتومون ديكرواسونت تناقصيه قطعا. تا هما خصنا نعرفوهم. الوغ متتاليه تزايديه قطعا هي تو سامبلومون كنقولوا بان يو ان سي اون سويت avec n supérieur à 1 ولا supérieur à 0 et croissante إذا كان عندنا pour toute n appartenant à n
هذيك عندنا يو ان بلس ان لو تيرم سويفون كيكون كبر من لو تيرم اللي قبل منه، هذيك كرواسونت. باش نقولوا انها ستريكتومون كرواسونت خاصها تكون هذيك كبر قطعا بوغ توت ان. مثلا هذه، لا خلي راه عندي رسومات تنوريهم لكم. بما انه غير غابيل نتوما عارفين هادشي، غنجي نيشان غنوريكم لي ديفينيسيون. تنقولوا بان سويت كرواسونت متزايديه اذا كان لكل ان من ان يو ان بلس ان كبر من يو ان. بحال دابا مثلا هذه اللي مثل هنا ماشي تزايديه. علاش؟ لان هاد لي دو بوين قد ماشي تزايديه قطعا، عفوا هي تزايديه كرواسونت، مي elle n'est pas strictement croissante. elle n'est pas strictement croissante لانه كاين دو تيرم تيل كو واحد ستريكتومون كرواسونت خاصها تكون قطعا، هاي ستريكتومون كرواسونت خاصها تكون يو ان بلس ان سوبيريور ستريكتومون ا يو ان. كاين هاد لي دو تيرم اللي هما متساويين، دونك عندنا او ايغال، وبالتالي ف elle est croissante mais n'est pas strictement croissante. بالنسبه للديكرواسونت تيكون العكس، تيكون بور توت ان ابارتونون و ان باش تكون تناقصيه خصو يكون يو ان بلس ان انفيريور او ايغال يو ان. وكتكون ستريكتومون ديكرواسونت اذا كان لكل ان من ان يو ان بلس ان صغير قطعا من يو ان. وكتكون مونوتون يعني رتيبه اذا كانت كرواسونت او لا ديكرواسونت، وحده من الجوج اذا كانت تزايديه او تناقصيه. نفس المصطلحات اللي كنستعملوهم في الدوال. وكتكون ستريكتومون مونوتون اذا كانت ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت. وكتكون كونستانت يعني ثابته اذا كانت، كتكون الداله ثابته اذا كان المتتاليه عفوا ثابته اذا كان لكل ان من ان يو ان بلس ان ايغال يو ان. هذه ثابته، كيكون التمثيل ديالها بحال هكا، تيكونوا دي بوين بحال هكا، بحال مثلا يو ان ايغال 5. كيكون كاع لي ان ليماج ديالهم هي 5. هادشي باش تسمى اون سويت كونستانت. اوكي، دونك عقلوا مزيان هاد المصطلحات ولا هاد دي ديفينيسيون اللي كتخدموا بهم في لي زيكزارسيس. مي في لي زيكزارسيس مثلا براتيكمون اش كنديروا الا بغينا نبينوا واحد السويت نبينوها ديكرواسونت. حيت دابا راه ما كنديرش دي زيكزامبل حيت هذا غير تذكير. بغينا نبينوا واحد السويت كرواسونت ولا ديكرواسونت، تو سامبلومون اش كنديروا؟ كنجيو كنحسبوا هذا الفرق، كنحسبوا يو ان بلس ان موان يو ان، كنحسبوه اذا لقيناه بوزيتيف هادشي كيعني ان يو ان كبر من يو ان بلس ان كبر من يو ان. اذا لقينا نيجاتيف كاين العكس، وبالتالي كنستنتجوا انه تزايديه ولا تناقصيه بكل بساطه وبكل سهوله. وهادشي كامل اللي درنا لحد الان راه ديجا نتوما كتعرفوه. دابا غادي نهضر على واحد جوج انواع ديال لي سويت اللي نتوما قريتوهم، اللي هو سويت اريثميتيك اون سويت جيومتريك. سويت اريثميتيك تو سامبلومون هي اللي كيكون الحد يو ان بلس ان كنلقاوه باضافه واحد الار اللي كنسميوه لا غيزون على الحد اللي قبل منه. دونك يو ان بلس ان كتكون ايغال يو ان بلس ار، هادشي بور توت ان بارتونون ا ان. الوغ باش نبينوا ان اون سويت هذا التعريف ديالها، ولكن باش نبينوا ان اون سويت ايت سويت اريثميتيك حسابيه متتاليه حسابيه، هذه نقولها اون سويت اريثميتيك فوالا. ولكن باش نبينوها براتيك اش كنديرو؟ كنحسبوا اي ان بلس ان موان يو ان، كنبقاو نحسبوا كنلقاوه ار واحد العدد اللي هو حقيقي ابارتيان ار، كنسميوه لا غيزون اساس ديال المتتاليه الحسابيه. اوكي، كاينه اون اوتر سويت اللي هي اون سويت جيومتريك، وهي اللي كنحصلوا على اليو ان بلس ان بضرب واحد الكيو اللي كنسميوه حتى هو الاساس ديال المتتاليه في يو ان. كيفاش كنبينوا هاد بيان سور هادشي بور توت ان، ولكن كيفاش كنبينوه؟ اذا كانت يو ان كتخالف الزيرو كنقدروا نديروا يو ان بلس ان على يو ان ونحسبوه نلقاو كيو، ولكن ماشي توجور. تنشدوا يو ان بلس ان تبقاو نحسبوها، تنحاولوا نبينوا يو ان ونعملوا بداك الاساس اللي هو كيو، كنلقاوها كيو فوا يو ان. فوالا، وهاد الكيو كنسميوه الاساس.
وهاد المتتالية الحسابية والهندسية سويت اريثميتيك سويت جيومتريك عندهم بوكو دو بروبريتي اللي مهم بزاف، خصكم تكونوا عارفينهم. الوغ غادي نقولهم لكم دابا. الوغ هاد لي بروبريتي غادي نعطيهم لكم افيك لا ديمونستراسيون ديالهم، واخا بان لي الفيديو طويل. المهم نحاول ما نطولش. من لي بروبريتي ديال اون سويت اريثميتيك اننا كنقدروا نكتبوها اون فونكسيون دو ان. تيقول لك كتب اون فونكسيون دو ان، الوغ كتقول يو ان. عندنا هاد القضيه كاين يو ان تيقال يو زيرو بلس ولا يو بي بلس ان موان بي فوا هذاك الاساس ار. هذه اذا كانت اون سويت اريثميتيك حسابيه كنقدروا نكتبوها بهذا الشكل. افيك بي هو واحد حتى هو من ان، ولا رديتي في بلاصه هاد البي زيرو تولي يو ان ايكال يو زيرو بلس ان فوا ار. pour p égale à 0 حيت هذاك p يقدر يكون 0 1 2 اللي بغيتي، تكون u n égale à u0 plus nr. منين جات هاد القضيه؟ تو سامبلومون كتشدو هاد العلاقه اللي كتميز بها متتاليه الحسابيه. حنا بغينا u n، عندنا u n plus 1 égale u n plus r، ياك؟ هادي اللي عندنا. انا غنخدمها هادي فغي بور توت ان ابارتونون ا ان. دونك شنو غندير انا؟ غناخد هنايا ان موان 1 بلاصه ان، غناخد ان موان 1. علاش؟ باش نحصل على يو ان ايكال يو ان موان 1 بلس ا. فوالا لا حطيت هنا ان خصها تكون هنا ان موان 1، حيت ان هو اللي تابع ان موان 1. وغناخد راه عندنا يو ان موان 1 شنو غتكون؟ هي يو ان موان 2 بلس ار، و يو ان موان 2 غتكون هي يو ان موان 3 بلس ار اتسيتيرا حتى نوصلو يو بي، ولا نوصلو حنا يو زيرو كاع. نوصلو يو بي ولا يو زيرو، نوصلو يو بي باش نستنتجو العلاقه اللي هي جينيرال. يو بي هي يو بي موان 1 بلس ار. ولاحظوا انه هنا كاينين هادو كيتعاودوا، هادي كتعاود هنا، وهادي كتعاود هنا، وهادي كتعاود هنا، وهذا غتعاود هنا. فوالا هادي تعاود هنا. دونك انا فين خصني نوقف؟ بلاتي فوالا يو بي موان 1 مزيان. لا ما نوصلش ل يو بي موان 1 بلاتي حيت انا هنا قلنا خصنا تكون يو بي، هنايا خصها تكون يو بي. دونك نحبس حد يو بي هنا بلاتي. دونك يو بي بلس 1 ايكال يو بي بلس ار. واش غنديرو؟ غنشدو غنجمعو الطرفين ديال هادو كاملين. شنو غيطرا؟ يتختزلو هادو، يتختزلو ها، وهادي غتمشي مع شي وحده هنا، غتبقى غير هادي وهادي. و ار بلس ار بلس ار بلس ار كومبيان دو فوا؟ ان موان ان موان بي فوا. بلاتي نو ان موان بي موان 1 بلاتي ماشي هكاك، لا. يا اما تاخدو ان موان 1 موان بي بلس 1 فوا، ولا ان موان بي موان 1 فوا، ولا ان موان بي موان 1 بلس 1 بلس ان موان نو هادي بي بلس 1، هادي بي بلس 1. دونك ان موان بي بلس 1 بلس 1 هادي غتعطينا ان موان بي. دونك هنا كاين ان موان بي ديال لي تيرم، وبالتالي هنا غتبقى لي يو ان ها هي، وهنا غتبقى لي يو بي ها هي، وهنا غتبقى لي ان موان بي ديال لي ار، حيت ار بلس ار بلس ار بلس ار ان موان بي فوا. صافي؟ حيت باش عندكم واحد لي تيرم تيبداو ب ان وتيساليو ب بي، شحال عندكم من تيرم؟ ان موان بي بلس 1. مثلا نعطيكم مثال، عندنا 0 1 2 3 4 5 6. شحال كاين من رقم هنا؟ نحسبو مع بالطريقه هذه 1 2 3 4 5 6 7.
وشنو هي 7؟ راه هي 6 ناقص 0 زائد 1. كدير الاخر ناقص الاول زائد 1 باش تحصل على العدد ديال لي تيرم. وهذاك الشيء درت هنا. يا اما خذوا هذه مع هذه وديروها، يا اما خذوا ان موان 1 مع بي. ان موان 1 موان بي بلس 1 هي ان موان بي. صافي. ها فوالا مزيان. راح استنتجنا العلاقه. اوكي. هذه ملي كيقول لك هاد العلاقه كتمكننا باش نلقاو يو ان اون فونكسيون دو ان. يعني اذا كانت عندنا واحد المتتاليه حسابيه اريثميتيك، كنقدروا نلقاو يو ان اون فونكسيون دو ان باستعمال لا غيزون ار. كتكون عندنا لا غيزون ار حتى هذا كيكون عدد بي. اوكي. نتوما عارفين هادشي، هذا غير غابيل. كذلك بنفس الطريقه كنستنتجوا هذه حتى هي. كنديروا يو ان، عندنا يو ان بلس 1 ايكال كيو فوا يو ان. بالنسبه للانسويت جيومتريك كتحطوا هنا بلاصه هادي ان وبلاصه هادي كتولي ان موان 1، وكتحطوا بزاف وكديروا البرودوي، كديروا الضرب ديال كلشي وكيتختزل لكم كلشي وكيبقى كيو على بويسونس ان موان بي. جو كخوا يو ان ايت ايكال كيو على بويسونس ان موان بي فوا يو بي. فوالا جو كخوا الا نفعتني الذاكره ديالي. الوغ كاينين دوطخ بروبريتي اللي هما ديال لا سوم دون سويت جيومتريك. سويت جيومتريك كاين لا سوم ديالها و لا نكتبها لكم كاع شي ما كيتسالاش. المهم هادشي كامل اللي درنا في هاد الفيديو راه غابيل. عاد ندخلو في المعقول في الفيديو الجاي ان شاء الله. سويت جيومتريك تيكون عندنا لا سوم ديالها. مثلا الا كانت عندنا يو ان جيومتريك يو 0 بلس يو 1 بلس تا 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 حتى يو ان. هاد لا سوم كنقدروا نكتبوها بواحد الشكل اللي حيت ما نقدروش. نعطيكم ان اكزومبل عليها ولا نعطيكم هاد العلاقه. عاد نعطيكم ليكزومبل. وهاد العلاقه بلاتي ندير لو كا جينيرال ديالها، وهو اننا نبداو ب يو بي. بي تقدروا تعطيوه زيرو. هادي كتسوى يو بي فوا ان موان كي النومبر ديال لي تيرم اللي هنا ان موان بي بلس 1 على بويسونس ان موان بي بلس 1 سور ان موان كي. لا عوضتو بي بزيرو تبقى لكم هنا ان بلس 1. مزيان. هادي علاقه كيتميز بها. هادي ما غنديمونطريها الصراحه. الديمونستراسيون ديالها سامبلومون شدو هادي ضربوها في هاد الشيء غيعطيكم هادشي. فوالا تو سامبلومون. مزيان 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 مزيان. فوالا هادي بالنسبه للسويت جيومتريك هندسيه. هادشي نتوما عارفين، داكشي باش كنزرب انا. وإلا كانت هاديك السويت الا كانت حسابيه اريثميتيك، هاديك لا سوم يو بي بلس يو 1 لا يو بي بلس 1 عاد كنبدا الزيرو في الاول بي بلس 1 بلس تا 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 حتى نوصلو لواحد لو تيرم يو ان. هادي كتكون هي ان موان بي بلس 1 sur 2 facteur UP plus UN. فوالا. الوغ غنحبس هنايا وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. هاد الغابيل انا غير شرحتو لكم. هادشي راه عندكم في لي كور اللي عندكم في الكتاب ديالكم وداكشي. والفيديو الجاي غنبداو نهضروا شويه على لي ليميت دون فونكسيون دون سويت ايتترا وداكشي اللي هو معقول. وهاد الكور راه ماشي طويل بزاف، يعني نساليو دغيا ان شاء الله. نتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.